هي في الحقيقة هو ظرف اللي كان جديد على كاع يعني كاع الشعوب سي اون فو. اي لا خدنا بعين الاعتبار الناس اللي هما مستهلكين باسكو هما ناس ديجا تابعين في فئة حساسة سون فولنيرابل. دوكا حنا اون سي بريباري توت فاسون سي كوم تو لي بيي كيما حنا نقولوا وين هذه لا سوسيتي بلوتو هذه الفئة من المجتمع معناتها وين اقلموا العلاج ولا اقلموا التكفل بهذه الحالات على حساب الظرف اللي كنا فيه. Alors على هذا الشيء من بين التدابير اللي خداهم المركز سي كو ديجا اون ا اوفير اون لين معناتها النيميرو تاع السونتر وين استقبلنا فيه وين حطينا فيه استقبلنا بلوتو الناس ولا تعيط باسكو كيفاش ندير اكتشفت كدا لي زابيل بداو يزيدوا سورتو بوكو بلوس هي نسبه كبيره تاع الوالدين وين هما يدوموند. هنا هذه اللي خلانا ديجا الحاجه الاولى نفتحوا هذه لا لين فتحناها لوغ باسكو صباح وني اون كونسلطاسيون فتحناها من الوحده العشيه مساء حتى الربعه مساء. وين نعطيهم برك لو سمحتي النيميرو بالك الوغ الناس تحب سي تعيط. وي سي لو 024 31 16 64 024 31 16 64 يعطيك وين الصحة. نستقبلوهم نعطولهم كيما حنا نقولوا استشارات معلومات ديجا ايكوتي هذاك لو ستريس وين كان لازم يعرفوا كيفاش يديروا. اي فاني اوسي استقبلنا يعني في الحقيقه وي سيرت باسكو لو نيميرو اللي ديجا اكزيست في لاباج فيسبوك وين سي فري استقبلنا ميم مكالمات خارج الولايه من ولايات واحده اخرين على كيفيه باسكو سي دي جون اللي ils sont vraiment كيما حنا نقولوا تبحروا كومون وين يروحوا مع من يهضروا كيفاش راح يديروا لولادهم وين يفون كيف يقولوا اكتشفوا بلي راهم يكونسوميو. اي سي سا اللي خلانا اقلمنا بلوتو وين كيما سي لا دوموند كي جات كان لازم علينا نديروا هذا الاجراء نديروا خليه اصغاء ونستقبلوا فيها هذه المكالمات اللي ديجا ملي بدا من 22 مارس هذا ابري رانا في زونفيرون تاع 300 ابل استعمال مقاييس الوقايه باغ اكزومبل بيان سور يفالي سلافي لي مان قبل ما يستهلك وبعد اللي يستهلك كانت فاني باس ايشونجي ما يتبادلوش بيناتهم لي سيجارات ولا لي جوان تاع الكيف مثلا سون اوبليي بلي كونسومي داكور ما قدرتش تحبس اوكي مي يفالي ايفيتي لي كيما قلتي انت التجمعات باغ اكزومبل كي يشربوا ولا باغ اكزومبل ما يتبادلوش بيناتهم لي بور لي جون لي سانجيكت ولي سنيفي وفاني اوسي يفالي بروندر هذا المقاييس اللي كيفوا الشيشه صدر كو تقبلوا. بيان سور وي باسكو علاش هو يلي لا مثلا هو جا باش يحبس مي كاين اللي مثلا الي كونسيون يقولك ما نقدرش نحبس قباله شوي با بري مانيش واش دابا نحبس مع باش واش صايد ستريس راني كاع مودر راني مبحر مع باش كومون شفي الوغ سي اون كيما حنا نقولوا من التعليمات الوقائيه لو طون لي باسكو هذه وقايه والتحبس حاجه واحده اخرى سي اوتر سي دو شوز ديفيرونت مش كيف الوغ في هذه سيتي لا بريوريتي تاعنا فيكولي سو ميساج. Alors c'était via la page, c'était face à face, c'était par téléphone, c'est علاش باه ايفيتيو هذو لي انتقال العدوى. Sans oublier فاني aussi que السلوكات ولا اللي من قبل هذو تاع لي زابي وين الانسان السلوكات الخطيره لي زابي لي كونديت اديكتيف اللي سون بيان سور انسان كيكثر لا كونسوماسيون باسكو ما يفالي عندي اون ترونش دو سوسيتي كانوا لازم يشرو كميات كوم سي بيخلوها ما يطيحش اون بان الوغ مع التاثيرات كاين اللي ما يقدرش يكونترولي يشربها كاع كاين اللي يزعف سون زوبلي فاني بلي لي فامي الجيريان احنا ماناش في لوروب كل واحد شومبرتو كل واحد سون بيسي احنا رانا في الجزائر كيما عندنا مشترك ما يقدرش يقعد في ان ابارتمون اف 3 ولا مع عكس اف 4 وجهه في الدار مع الفيتو في الانترنت كيما يقول كيفاش لو ديبي تو سا جو اي كري اون سيتواسيون دو ستريس. Alors هذاك لو ستريس هذوك المواد مقابلينو alors il était obligé pour augmenter la consommation en plus c'était السلوكات تاع الوالدين باسكو الوالدين ستريسي وكذا وين راك سي سكي ا بوسي هاد السلوكات العنيفه بين التصادم بين الوالدين والابناء. وجوكم حالات اللي كان ارتفع معدل استهلاكه. Oui, كان عادي كي جا الكونفينمون زاد. exact. C'est parce que déjà هما le stress c'est un facteur de stress هو عامل déclenchant اللي راح يخلق هذيك السياسيون دو ستريس هو باه يكونسومي و سيتير بور هذوك بينحوا هذاك لو ستريس. En plus ils étaient فاني obligés de يقعدوا مع بعضهم باس beaucoup plus باش يشتار كيف يقولوا باش يباسيو هذا لو مومون. على هذا ميم الروبورتاج اللي جيتي درتيه في المركز فاني عطى لمحه على سوفرونس تاع والدين اللي جاو في هذيك المرحله تاع